السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناة حسن انفو. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحلو هذا المشكل اللي كتشوفوا معايا ديال ال maintenance. غالبا هذا المشكل هذا كيوقع في ال WordPress ملي كتكون كدير ال update، سواء الثيم او ال plugins. Donc طريقه سهلة جدا، لكن تبع معايا الشرح. ما تنساش انك دير j'aime و partager مع les amis ديالك باش تعمل فائده. الطريقة باش غادي نحلو هذا المشكل هذا، ضروري اننا غادي نمشيو لل cPanel، يعني غتمشي لل cPanel فين شريتي ال hosting، من بعد غادي تمشي لل file manager، après غادي تمشي لهاد الواجهة ديال الملفات ديال ال WordPress او ال content ديال ال website كامل. OK، غادي تختار ال website الا عندك بزاف ديال ال website في hosting وحده. من بعد غتمشي لل settings وغادي دير تكون متاكد بلي راك درتي هاد الخانة هادي ديال show hidden files، يعني باش تبين جميع الملفات كاملين حيت كيكونوا مخبعين. الا درتي هاد l'option كيبانو كاملين. Alors après كتقلب على واحد الملف سميتو dot، يعني كيبدا بنقطة maintenance، كتكليك عليه un seul clic et alors كتكليكي على delete، confirm، voilà. غادي ترجع le site ديالك وغادي دير actualiser او refresh. Voilà، كتشوف بلي راه المشكل تحل بطريقة سهلة جدا. نتمنى ان هذا الفيديو يعجبك، وما تنساش انك دير شي commentaire وتطلع الفيديو ب j'aime، وشكرا لكم على المتابعه.